السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدين الكرام. الموضوع ديال هذا الفيديو وهو أزمة البيض والثمن اللي وصل ليه مؤخرا 2 دراهم، رقم قياسي، وقيل رقم قياسي عالمي. 2 دراهم. البيض كما كتعرفوا الخوت هو اللي كيعيش به الدرويش، هو اللي كيعيش به اغلب المغاربه. شوية ديال بيضة وشوية ديال مطيشه وزويته وبريريت ديال اتاي، وهو مغدي وهو بخير. المواطن المغربي مسكين كاع ما كيزحكم في الثروات، الثروات كاع ما كيزاحمكم فيها، يقول لكم تمتعوا بها نتوما، خليو ليه غير باش يعيش هو، خليو ليه غير بيضة ومطيشه وزويته.